سامو اعرف انا مايد صراحه مايد سمع نسمع لا ايه سامع يا جماعه قطار ما أدري. دقيقة أول شيء أبو عبد الكريم أول شيء هذا مقطع فيديو صور عبد الله خشرمي وهو نايم هذا شخيري خلينا نسمع أبو عبد الكريم واحد عشان نسمع. أنا بتكلم والله أمس أبو عبد الكريم كل كم مشترك موجود 13 واحد 9 منهم يشاخرون أول مشاخر بداية فراج هذا الموضوع اللي أنا طيب اسمع كل الشباب فيني طال عمرك كله خلينا نسمع اسمع نتكلم يا شباب ارجع راسك شوي. اول شيء واحد المجلس عبد الرحمن فراج كان يشاخر في الناس البدايه يسمعونا بس لانه هو اول واحد نام وشاهر يا ابو عبد الكريم طبعا ابو عبد الكريم اسمع بتكلم اسمع لا ابراهيم العيدي عندك صوت وصوره طالع مسجل لحظه خلينا نتكلم يا اخي احنا كلنا ممكن كلنا نطلع اصوات بس مو بصوت دبابه دقيقه مو بصوت طياره جاوب اول شيء ابو عبد الكريم مره حلو مره حلو لا مره حلو صراحه ولا انا احسن من جبهتين صراحه لانه كان يشاغر والشباب يقول سجلونا عرفت؟ قلت لا تسجلونا والله انا اشهد قالت على عبد الرحمن شخيره هذا شخيره والله انا حبيبي يا اخي والله اللي مع اسامه يا حبيبي بعدين ما ادري من المشتركين ياسر او لا مو بياسر واحد مشتركين كان مشاخر فكان ابراهيم النقيب يعني لازم خلاص اقول واحد من اخواني راحت كلمه مشتركين كل نص مشتركين اخواني ابراهيم ابراهيم انا اصدق من الشقه ايوه انا تصدقني ايوه ايش قالوا قالوا علمني خليني عندك دبوسين انا علمني جاء ابراهيم النقيب طال عمرك عرفت كيف جاء قال شوف تحدوني اخليه معي شاخر يقصد اول شيء فراج فراج كان شخيره يعني فني لا كانوا في اثنين صراحه انا يا اخوي صغيري نغمه ايوه نغمه قال نغمه واتساب كان شاخر ابو كريم كذا قال ابراهيم تحدوني اخليه ما يشاخر لا يطلع طبقه يطلع ايه لا قال ما يشاخر خلي علي هذا ما شاء الله قلت انا يجيب المعلومه ايوه قلت انا ايه اتحداك قلنا احنا ايه اتحداك قال كيف اشتغل اللي جنبه والله عدة ثاني مرة واحد طلع هارموني والثاني جواب المودة بالله اللي آذى الناس انتم والله طيب اسمعني يا شباب واحد يا شباب يا شباب واحد يا شباب يا شباب خلوا الصوت واضح خلوا الصوت واضح هذا علي غامدي شوف يعلم الله شوف اسمع ابو عبد الكريم يشهد الله على كلامي نايمين وقمت انا طبعا لان انا قمت قبلهم وقمت الصباح انت العاقل احاول اقومهم اقسم بالله شوف احلف لك بالله والله تاخرنا ان الصف اللي جنبي كلهم يشاخرون الحمد لله انا ما نفس كل لحظه بدون ذكر اسماء الشباب كلهم يشاخرون بس اني انا ما الومهم لانه ابنائي الصغار لازم اعرف عليهم ابو عبد الكريم لازم ارحمهم لا بيدي لا اسمع ما قطعت عبد الرحمن ما قطعت انا ما كلمه واحده علي اما المعيدي والله الذي لا اله غيره نايم في الزاويه ابراهيم وطبعا تشرب شفت فوق والكون طايحه هذا تست ابو عبد الكريم طبعا انا شفت شخرون صب لهم والله من باب احسان الظن في نفسي قلت لهم شباب ترى انا اذا شخرت اعرف اني تعبان انا ما انام الصبح شكله برا ورا اول بعرف الاسرار اللي صار احنا عندنا وقت معين ننام انا نمت الصبح كذا باخذ المعلومه من وين؟ 8 نمنا حبيبي ابراهيم كذا باخذ المعلومه ها الان باخذ المعلومه من انا لا يا حبيبي لا صراحه المعلومه باخذها من مين؟ مين؟ من عمر طب دقيقه لا عمر اول واحد عمر النوم في جيبه عمر اول واحد نام هو يبغى يسكر طبعا عمر الساعه 8 بالليل نام يبغى عمر. يسكر ما راح يخليك حاضر يا شباب صلي على محمد يا حبيبي النمله يلا هو النوم كل واحد بخصوص حريته كل واحد ياخذ حرية وقته. خلينا نسمع هو ما تكلم خليه يتكلم معنا لا لكن من جانب من جانب
من جانب كل شخص يعني مثل ما تذوق النوم، ما متعود ينام بالليل ويسهر الى الصباح، يا سلام كلام جميل. يتعب صح. يرهق. قلت يا جماعه انا ما شاخر الا اذا انا تعبان. خليه يتكلم. خلاص ابراهيم خليه يكمل. فهي هذه يعني الواحد اذا قد متعود على السهر الليل وينام الصباح. ابراهيم وش رايك اشيل لوزه وحطه عندك وتتكلم عنه؟ لا ما تكلم خليه يتكلم. تفضل. لا لا والله لا والله تفضل. قوية يا ايوب. لا والله تفضل. مرة يا ابراهيم والله ما قطعته. خليه يتكلم يا والله حبيبي. اسمعوا يتكلم اسوي كذا يا حبيبي الله